هذاك وخلاص. دوك يسمح لنا ماذا بينا كنت تسرع لنا في ماهوش الوزير اللي قرر، فاهم مليح. كي كنت امين عام كنت نقرر، لاني عضو في المجموعة تاع اللي تدرس طلبات المياه، فيها مجموعة كامل في المركزيه. الطلب هذا راح ناخذه بعين الاعتبار، واللجنة هي اللي تدرس، وكي تدرس تاخذ بعين الاعتبار المياه الشروب، تاخذ الاحتياجات تاع الفلاحة، وتاخذ كل الاخر، وتاخذ واش كاين مخزون تاع ماء، ونامن كذلك المخزون. mais ما كاش مشكل، انا ندرسوها، ما كاش مشكل. سما الناس راه مع الوعودات اللي عطاها لهم السيد الوالي طمأنهم، ودوك الكوطا خلاص تاع السقي. وكاين كما بالنسبة للفلاحين البطاطا، البطاطا تتطلب الماء في la période تاعها. زيد نزيد نريحك، غير ندخل نطلب منهم يدرسوها، وان شاء الله يكون وتكون اجابه موجبه ان شاء الله. d'accord، فنريح ان شاء الله.